بحكم التردد في التعويضات. خلاص ال coach il a été limogé، ما كاش رجعه فيها. لكن فيما يخص المستحقات تاع المدرب هذا؟ هذيك خاصة بالاداره، هذيك ما نقدرش نجاوبك عليها انا، c'est la direction هما اللي حيجاوبوك عليها.